ما هو المصران الاعور؟ مصران الاعور عبارة عن وريد اذا انقطع يستبدلونه باخر مطاط مشابه للموجود في الجسم. اي هو شنو يسمونه الزائدة. هو هو الزائدة ولا المصران؟ هو المصران، المصران الاعور، ذي فتحه مسدودة، ها فتحه مسدودة فتحه مفتوحة، سميه المصران الاعور. يعني هو يصير واحد معتض وتاذيه يسموه مصران اعور. ما هو المصران الاعور؟ شريان عادي مسدود. ليش مسدود؟ هو المصران الاعور مرض خبيث هو هذا. مرض خبيث. ما هو المصران الاعور؟ المصران الاعور يشبه الانسان، شكل الانسان، ولا عرفه يعني يصير بالانسان مرة واحدة. هي دوده، هذا دوده زائدة. وين الدودة وين؟ تصير هنا بالخصر هنا. وين؟ وين؟ هنا تصير بالهاي هنا. ايه تصير دوده زائدة يقولوا لها. انا فد مرة اكلت اكله صار عندي مصران. شنو كلت؟ يعني اكله دسمة، يعني اكل لحم وهاي مفتح تاذيت، ومرة حاله عصبية صارت عندي صار عندي مصران اعور. ما هو المصران الاعور؟ هو المصران الاعور زائدة دوديه. اي يعني منين يجي؟ يجي اذا يعني واحد ياكل تمن وبيبسي، هاي الزائدة تصير دوديه عنده. تعرف المصران الاعور؟ هات المصران الاعور.